أهلا ومرحبا بكم في الدرس السادس من تعليم برنامج ال ArchiCAD من BIME Engineering Solutions. في الدرس السادس احنا إن شاء الله هنشرح طريقة عمل السيميلات وكيفية استخدام Solid Element Operations. احنا آخر مرة في الكورس بتاعنا ابتدينا في تطبيق الجريد والكولومز والفوتينج من خلال أمر السلاب. النهاردة احنا هنبتدي في السيميلات عن طريق التول البيم، ولكن قبل ما نبتدي اول حاجة هنبتدي نعمل layers خاصة بالelements بتاعتنا، عشان ان شاء الله في الدرس اللي جاي هنبتدي نعمل الشوب دراوينج بتاعت الاكسس والكولومز والفوتينجز. زي ما احنا قلنا ان هنعمل مع بعض ازاي نقدر نعرف نعمل ازاي تمبلت خاصة بينا. ولكن قبل ما نبتدي نعمل تمبلت هنبتدي بس نعمل layers عن طريق layer settings. هندوس على new layer وهندوس هنستخدم ممكن نكتب مثلا footing على طول، ولكن احنا بنفضل ان يبقى فيه sequence او naming system لل structure elements وال architecture elements. فأنا هبتدي التسمية بتاعة اللاير بتاعتي، بحط زي abbreviation للديسيبلين بتاعي structure وإنه model، وبعد كده بحط اسم element اللي هيتحط زي ما احنا شايفين stmod footing. ف st دي هتريفير للstructure، mod دي بتريفير للموديل، والفوتنج للفوتنج. هزود هنا rc او هخليها قبل كلمة الفوتنج rc footing. اوكي، وهزود نفس الاسم تاني، بس هنا هزود pc بدل rc عشان القواعد الخرسانة العادية والمسلحة. وهزود كمان السيميلات، طبعا ممكن نكتبها تاي بيمز او ممكن نكتبها سميلز. بي سي تمام. اوكي، دلوقتي احنا هنلاحظ ان الفور لايرز اللي احنا حطيناهم اهم قدامنا. هنزود بس لاير 5 للكولمز. اوكي، كده اللايرز بتاعتي جاهزة. هدوس اوكي، واللايرز دي احنا عملناها طبعا احنا بنعملها عشان نسهل عملية الدوكيومنتيشن في الدراوينجز بتاعتنا اللي هنطلعها من الاركيكاد، ولكن هي مش هتفرق معانا في عملية الحصر، لان اوريدي احنا زي ما شفنا في الدرس اللي فات ازاي عملية الحصر بنقدر نحط كرايتيريا في الجدول بتاعنا بان هي structure concrete ولا plain concrete، فبنقدر نجيب اللي احنا عايزينه كمان من خلال classifications بتاعة elements، زي ان ده واخد القواعد واخدة classifications footing. فانا اقدر اعمل عملية الحصر بعيد عن اي layer names. دلوقتي احنا عايزين ننقل الفوتنج الRC لللاير بتاعتها، واللاير والفوتنج البي سي لللاير بتاعتها، والكولمز لللاير بتاعتها. لو انا عايز اسلكت على السلابات او الفوتنج اللي قدامي اللي معمولة بامر سلاب او الكولمز، فانا اقدر ادوس على امر column tool هنا في التول بوكس، وادوس كنترول A.
هلاقيه عمل selection لكل الكولمز زي ما احنا شايفين. وهاجي هنا في اللاير هروح مختار STMOD columns. كده نقل لي كل الكولمز مرة واحدة لللاير STMOD columns. طب أنا عايز أنقل الفوتنج دلوقتي لللايرز بتاعتها. لو دوست برضو على أمر السلاب تول وقلت كنترول A هلاقيه عمل selection لكل كل الفوتنج بتاعتي، بس هنا عمل selection للRC والPC مع بعض. طب أنا عايز أخلي يعلم على ال RC بس أو PC بس. ففي الحالة دي هندوس في الكيبورد على كنترول F وبيطلع لي دايلوج اسمه Find and Select. Find and Select. و Find and Select دي بقدر أخليه يعمل selection للحاجة اللي أنا عايزها بكرايتيريا. هنعلم على ال RC footing، وهنا أنا عندي كذا option. يا إما بقول له بدوس على ال Copy Settings فهو بياخد ال Settings بتاعة ال Element أو الحاجة اللي أنا مختارها، أو ببتدي إن أنا أقول له أنا عايز Slab. لو احنا دوسنا هنا هنلاقيه هو على طول من نفسه غير هنا ال Value ده ال Element Type is Slab. وابتدي طبعا لو دوست إن يعلم لي كده ستيل هيعلم كل ال RC وال PC. لازم أزود له Criteria زي كده. هدوس على Add وهنا ببتدي أحط له Criteria اللي تفرق ما بين ال RC وال PC، زي الفيل. إن أنا عندي الفيل Structure Concrete لل RC وأقول له Select Elements. هلاقيه إنه عمل المرة دي Selection لل RC ولكن ما عملش Selection لل PC. وهروح دايس على اللاير وهختار STMOD RC Footing. بعد كده أنا عايز أعلم على ال PC كلها، فهغير ال Structure Concrete الفيل ل Lightweight Concrete وهقول Select. هلاقيه عمل Selection على كل ال Lightweight Concrete ال PC Concrete اللي هي اللي تحت ال RC، وساب ال RC ما عمل لهاش Selection خالص. وبالتالي أقدر أنقل كل الفوتنجز ال PC لللاير بتاعتها كده. وبالتالي أنا كده قدرت أنقل وأغير اللايرز بتاعتهم، وقدرنا نعرف إزاي إن احنا نعمل سelection بالكرايتيريا. أنا ممكن كمان أزود كذا كرايتيريا في السلكشن. يعني ممكن دلوقتي أزود كرايتيريا غير الفيل material for example line type اللي مرسوم بيه اللاير combination اللي هنشوفها بعد كده. ممكن element ID، يعني مثلا على سبيل المثال احنا عندنا هنا في القواعد عندنا F1 في عندنا 3 types F1 و F2 وعندنا F3. فلو انا غيرت هنا دي F2 بدل F1 ومختار light weight concrete، يعني معناها علم لي او اعمل لي select على الفوتنج اللي او السلابات اللي الفيل بتاعتها لايت ويت وواخده element ID F2، فهلاقيه يعلم على ال light weight concrete F2 التايبس كلها، ولكن معلمش على بقيه ال light weight concrete اللي في F1 و F3. ممكن كمان اقول له ايه، علم لي على كل السلابات اللي الفيل بتاعها light weight concrete بس element ID بدل ما اقول له is F2 اقول له is not. is not دي يعني علم لي على كل ال light weight concrete اللي في كل الفوتنجز ما عدا F2 زي كده. علم لي على ال F1 وال F3
وساب ال F2 عشان انا هنا غيرت له element ID is not F2 بدل is. لو انا عندي ال F2 ده مجرد prefix وفي عندي F2 مثلا A F2 B F2 C وعايز يعلم لي على كل ال F2 A و B و C، فبقول له بدل is بقول له contains او start with او end with لو دي suffix مش prefix. وبالتالي الطريقة كمان بتاعة تحديد الاليمنتس بتفرق في طريقة السلكشن والكرايتيريا اللي انا بحدد له بيها. وهنلاقي كل شوية ممكن نقدر نزود، ممكن اقول له الثيكنس بتاعتها مثلا ثيكنس معينة واكتب له رقم equal. ممكن في equal دي اقول له less than الرقم ده او greater than او less than and equal او greater than and equal. فبالتالي احنا عندنا criteria. ممكن نزود كمان elements. يعني ايه؟ ممكن اخلي element type واحط له two elements types زي مثلا سلابات وول، وابتدي ازود criteria اكتر. كل ما احط له criteria كل ما هيقدر هو على اساسها يعمل لي selection. ودي بتسهل جدا عملية السلكشن في الاركيكاد، وخصوصا في المشاريع الكبيرة او لو احنا عايزين ندور على element معين. اوكي، دلوقتي هنبتدي نعمل السملات بتاعتنا. احنا كنا عاملين ان منسوب وش والتوب اوف كونكريت التي او سي بتاعتنا للفوتنج هي -3.1. هنيجي هنعمل السملات بأمر بيم 2، وهنعتبر ان السملات بتاعتنا الدروب بتاعها 60 او هنعملها مثلا 80 سنتي، والليفل بتاعها to project 0 minus 2.9. وهنقول العرض بتاعها 30، وهنحدد له بقى من هنا من الاول اللاير اللي هو هيعمل موديلنج فيها على طول، بدل ما احنا نعمل لها موديلنج وبعد كده نبتدي ننقل الاليمنتس. فممكن اختار على طول من الاول اللاير اللي هو هيحطها في STMODRC smelt. وفي الكاتيجوريز هبتدي مثلا احط ان ده smell S1 وبحدد له التايب ده مثلا بيم، وبقول اوكي، وببتدي اوصل السميل بتاعي كده زي ما احنا شايفين. وهنا وصلته من وش العمود لوش العمود. ولو فتحنا ال 3D view كده زي ما احنا شايفين ادي السميل بتاعي. وهنتكلم بعد ما نخلص السملات ازاي نعمل. طبعا انتوا زي ما انتوا واخدين فاكرين في الدروس اللي فاتت قلنا ان البيمز بتقطع السلاب. لو جينا نرسم بيمز فوق هنا البيم من نفسها هي اللي بتقطع السلاب، وعشان كده هنلاحظ ان السمل هنا هو وهو داخل في القاعدة قاطع عامل سبتراكشن للقاعدة. هنلاحظ ان خطوط القاعدة هنا مقطوعة، مع ان المفروض يبقى العكس، ان القاعدة هي اللي تبقى قطع السمال. فهنشوف ازاي هنعمل الموضوع ده، لان هنا الاركيكاد بيفهم ان الكامر هو اللي بيقطع السلابات whatever. احنا استخدمنا امر السلاب ده عشان نقدر نعمل الفوتنج. فهنشوف مع بعض ازاي بنعكس الاوبشن ده، خلي الفوتنج هي اللي تقطع السملات او البيمز. هنرجع للبلان وهنكمل السملات بتاعتنا، وبعد كده هنشوف ازاي هنقطعها بالفوتنج.
هنكرر السميل، بس قبل ما نكرره الأول هنعمل منه rotate copy كده اهو، وهنadjust التول بتاعه بإن احنا بنعمل كليك على البوينت الأخيرة فيه، وبنلاقي هنا في الدايلوج آخر اوبشن هو stretch، وبنعمل stretching للطول بتاعه عشان نظبطه مع وش العمود. بعد كده بنسلكت ال two smells دول مع بعض، وهنعمل Ctrl U عشان نعمل multiply، ونكتب ال number of copies 4 ونقول OK. هنلاقيه هو اتكرر كده، بس احنا مش محتاجين آخر smell ده، هنمسحه. هنبتدي نحط هنا type تاني من ال smells. هناخد copy منه، هنadjust الطول بتاعه، هنخلي هنا عرضه زي ما هو، بس الدروب بتاعه هنخليه بدل ال80 هنخليها 60، وهنخليها -3.1. continue، وهنخلي ال ID بتاعه S2. اوكي، هنشوف في ال 3D زي ما احنا شايفين هنا. طبعا ده بقى ماشي مع وش القاعدة، فأنا مش محتاج إني أوصله لوش العمود، فقدامي حاجة من الاتنين: يا إما هعمل stretch للطول بتاعه لغاية وش القاعدة من ال 2D أو من ال 3D كده. لو رجعنا لل 3D زي ما احنا شايفين أهو، بقى واقف مع وش القاعدة. وهنبتدي نعمل rotate copy ب clicking Ctrl E Ctrl زي ما قلنا المرة اللي فاتت، وهنا هعمل drag copy ب Ctrl D Ctrl. وهنا أنا محتاج أكررها مرة يمين وأربع مرات لتحت، فهسلكت ال 3 smells بتوعي، وهدوس Ctrl U، وهختار Matrix، وهختار الستروك الأولانية 1 والستروك التانية 4، وهقول OK. وهاجي من البوينت دي هعمل ستروك الأولانية بتاعتي، بس هنا أنا لو عملتها بالشكل ده هيبقى في عندي duplication بالسميل ده، فأنا همسح السميل ده، وهختار التو سميلز بتوعي، وهدوس كنترول يو تاني وهقول اوكي، وهاجي هعمل ستروك الأولانية، بعد كده الستروك التانية، وهسلكت الفور سميلز دول وأقول كنترول دي كنترول عشان أدراج كوبي. وبالتالي أنا بقى عندي السميلات زي ما احنا شايفين أهو. هعمل تايب تالت هنا، إني هرجع الدروب بتاعه هخليه كبير شوية 0.9، والمنسوب بتاعه هخليها -2.8. نفتح ال 3D. طبعا هنا أنا هحتاج إن أنا أطوله لوش الكولوم، وهنا أنا هعملها من ال 3D مش من ال 2D. زي ما احنا شايفين أنا دوست على البوينت، عندنا هنا الأكس
بتاع او الريفرنس لاين بتاع السميل باين اهو الازرق. هدوس على البوينت اللي في الاند بوينت بتاع السميل، هيطلع لي القايمة دي اللي هي فيها drag rotate mirror multiply، وفي هنا الموديفاي انجل لو انا عايز اغير الانجل بتاعته كده اهو زي ما احنا شايفين، او stretch. هدوس على stretch وهدوس shift في الكيبورد عشان يحافظ على الدايركشن بتاع السمال. وهاجي مجرد ان انا باجي عند بوينت من الكورنرز بتاعت العمود هلاقي فيه رايت تشيك جنب الكورسور بتاعت الماوس، هدوس كليك هلاقي انه عمل له ستريتش لوش العمود مرة للناحية التانية كده اهو تعمل ستريتش. هبتدي اعمل له كوبي، بس قبل ما اعمل له كوبي هفتح السيتنجز الخاصة بالسمال وهحط S3 تايب التالت واقول اوكي. بعد كده هعمل روتيت الكوبي وهستريتش السمال، هسلكت التو سمالز واقول كنترول يو عشان اعمل ملتبلاي واحط drag 4 اوكي، واخلص امر الملتبلاي بتاعي. لو فتحنا ال 3D هنلاحظ ان السملات بتاعتي كده خلصت. هسلكت كل البيمز بان انا بسلكت طول البيم، بقول كنترول A. هنغير مع بعض الكالرز، هخليها surface board concrete اوكي. كده انا فاضل لي ان انا اعمل الفرشة الخرسانة العادية، بس هنا عشان السملات كلها ليها different depth فهختار بكنترول F اللي هي find and select كل السملات اول تايب، فحطيت beams وفي الكرايتيريا والفيل structure concrete والelement ID smell S1 وهقول select، وهاخد copy من كل السملات دي كده كنترول دي كنترول، وهنزلها في المنسوب اخليها تحت منسوب السملات على طول كده زي ما احنا شايفين. وهغير اللاير بتاعتها هخليها stmod pc smells، وهفتح السيتنجز بتاعتها انا عايزها خرسانة عادية زي فرشة خرسانة عادية تحت السملات، في هخليها الدروب بتاعها والثيكنس بتاعتها 0.1 10 سنتي، وعايز اخليها مرفرفة 10 سنتي يمين وشمال سمال، فيبقى بالتالي السمال كان الويدث بتاعه 30 سنتيمتر هخليه 50 عشان يبقى فيه 10 سنتي يمين و10 سنتي شمال. وهغير الكات فيل بتاعه من structure concrete ل lightweight concrete والماتيريال ل surface concrete dark اوكي. هنلاحظ هنا ان بقى عندي خرسانة عادية اهو تحت القواعد، بس طبعا هنا لازم اراعي ان تبقى قافلة مع وش الخرسانة العادية بتاعت القاعدة، فانا بعمل عملية stretching عشان تبقى قافلة مع وش القاعدتين. طبعا هكرر الاوردر بتاع الستريتش، او ممكن ان انا اعمل مجرد خرسانة عادية مرة واحدة كده، وبعد كده اعمل لها multiply تحت بقية السملات اللي من نفس التايب. يعني في two options طبعا، الاسهل والاسرع ان نعمل multiply نعملها لسمال واحد ونعمل multiply، بس احنا هنا مع بعض بنعملها بالطريقة دي عشان نكرر الاوردر مع بعض كذا مرة، ويبقى بالتالي احنا
عارفين كل الطرق والاوردرز كلها، سواء كانت السهلة او بتاخد وقت، يبقى كله احنا عارفين كل الاوبشنز ازاي بتتعمل. احنا عملناها الاول سميل او اول تايب من سميلز بالطريقة دي. بقية السميلز هنعملها ان احنا بنعمل لكل تايب اول واحد وهنعمل multiply للباقي كده. اوكي، هاجي لتايب 2. انا هعمل لتايب 2 مجرد سميل، الفرشة بتاعت سميل لسميل واحد، ان انا هاخد كوبي منه بكنترول دي كنترول وهنزله تحت المنسوب بتاعه، وهاجي افتح السيتنجز، هقول الثيكنس 0.1 والويدث بتاعه 0.5 عشان يبقى 10 سم يمين و10 سم شمال. لايت ويت كونكريت في الفيل، والماتيريال ستراكشر كونكريت سيرفيس كونكريت دارك، واقول اوكي. وهادجست اللينس بتاعه عشان يبقى قافل مع وش الخرسانات العادية، عشان ما يبقاش فيه اي duplicated quantity في البي او كيو او اي مشكلة في الرسومات بتاعة الشاب دراونجز اللي هنطلعها. هرجع لل 2D plan 2D view، هلاقي ادي الخرسانة العادية بتاعتي. هعمل rotated copy كده زي ما احنا شايفين، وهسلكت ال 2 plain concrete اللي تحت السملات واعمل لهم multiply. هقول matrix 1 و 4 واوكي، وادي اول struck عندي، تاني struck كده، وهمسح الاتنين تحت اللي هما الزيادة، وهاجي هسلكت دول وهقول drag copy كده. احنا عملنا ادي كل الفرشات الخرسانة العادية تحت السملات تايب 2. طبعا الطريقة دي اسرع كتير، ولكن احنا بنوري كل الطرق اللي بتتعمل. فاضل لنا البي سي تحت تالت سميل، نفس الكونسبت. اوكي، وهغير الثيكنس والويدث والماتيريال زي ما احنا شايفين، واللاير ما ننساش ان احنا نغير اللاير، دي شيء مهم جدا. احنا ممكن نكون ما غيرناهاش في تايب 2، هنشوف ازاي هنرجع نغيرها تاني. نغير اللاير بمنتهى السهولة بفايند اند سيلكت. اوكي اهو زي ما احنا شايفين. هنعمل rotate copy وهن adjust length كده. هن select two plain concrete ونقول control U multiply drag 4 copies اوكي. ندراج الكوبيز، هنلاقي ان احنا عندنا دلوقتي كل السميلز بالفرشات الخرسانة العادية تحتها. اوكي، هو بس تايب 2 اللي مغيرناش كنا اللاير بتاعته، فاحنا عايزين ناخد كل تايب 2. فانا عندي هنا عشان ناخد البروبرتيز بتاعة الفرشة الخرسانة، مجرد ان انا بدوس على copy settings هلاقي ان اتغيرت في ال lightweight concrete والelement ID is اسمها S2. هقول select، هنلاحظ ان هو عمل selection لكل التايب 2 الفرشة العادية اللي تحت السمال بس التايب 2، وهغير اللاير بتاعتها ل PC smells كده.
احنا خلصنا الموديلنج بتاع الفوتنج بالسمالز بالفرشات الخرسانة العادية اللي تحت السملات والقواعد. بس فاضل حاجة عشان تبقى الدراونجز مظبطة، سكاشني مظبطة، وكمياتي مظبطة، ان لازم الفوتنج هي اللي تقطع القواعد. ان الفوتنج، سوري انا اسف، ان الفوتنج لازم هي اللي تقطع السملات، مش السملات هي اللي تبقى قطع الفوتنج. عشان الاركيكاد اوريدي الديفولت بتاعنا بيخلي الكاميرا تقطع السلابات، فهنا بنفتح اللاير سيتنجز، واحنا كنا نقلنا الفوتنج كلها في لاير STMOD RC فوتنج. هنا بنلاقي فيه priority جنب اللاير، وكل البريوريتي بتاعت اللايرز مكتوبة 1. هنيجي جنب البريوريتي بتاعت ال STMOD RC فوتنج اللي فيها الفوتنج ال RC، وهنعلي البريوريتي بتاعتها، كده 3، وهقول اوكي. كده انا اديت لها بريوريتي اعلى من البيمز اللي معمول بيها السمالات. ستيل لسه ما اتقطعتش. عشان اقطعها بدوس على ديزاين، البول داون منيو ديزاين، وعندي حاجه اسمها solid element operations هختارها. وsolid element operations بعد ما هنعمل بيها السملات هنشرحها بالتفصيل بتاعنا. هنسلكت هنا عندنا في حاجه اسمها get element target element و get operator element. التارجت element هو دايما الاليمنت اللي بيتقطع، اما الاوبريتور اللي بيقطع الاليمنت اللي بيقطع. يبقى التارجت هو دايما الحاجه اللي انا عايز اقطعها، لكن الاوبريتور هي الحاجه اللي بتقطع او اللي بقطع بيها. فهنا انا عايز القاعده دي تقطع لي السملين دول، يبقى دي الاوبريتور بتاعي هي اللي هتقطع، لكن السملين دول هما اللي هيتقطعوا، يبقوا هما التارجت بتاعي. وعندي هنا السبتراكشن، اقول execute، هلاحظ على طول ان في عندي لاين ظهر هنا، وهلاقي ان السمل بقى مقطوع. واخدين بالكم ان المنظر بتاعه بقى هو اللي مقطوع، وده اللي هيبان لنا في الديفرنس ما بين السبتراكشن بتاعه ما بين القاعدة اللي على اليمين والقاعدة اللي على الشمال. والقاعدة عندي هنا هي اللي بقت ايه، مكملة. هكرر الاوبشن ده لكل السملات بتاعتي مع القواعد كده. طبعا في حد ممكن يجي ويقول لي ايه، طب ما انا هسلكت كل السملات مرة واحدة وهسلكت كل الفوتنجز مرة واحدة. هقول له هي هتنفع، بس هيبقى في مشكلة كبيرة جدا، ان في المشاريع الكبيرة طبعا في المشاريع الكبيرة بيبقى مثلا عندي عدد فوتنجز كبير جدا وعدد سملات كبير جدا. المشكلة لو انا علمت على كل الفوتنجز مرة واحدة والسملات كلها مرة واحدة، ففي الاخر كل فوتنج بتقطع كل سميل، حتى لو هي مش عاملة انترسكشن مع السميل ده. بدل انا اخترتها كاوبريتور واخترت كل السملات كتارجت، فهي هتقطع كل السملات اللي موجودة. يقول لي طب ما هي مش عاملة انترسكشن. اوكي، هي في الاخر جرافيكلي هتتقطع فعلا، وحتى ككوانتيتي هتتقطع مع الحاجة اللي عاملة انترسكشن معاها. بس حاجة زي كده بتخلي الاركيكاد ياخد وقت في calculations هي اوريدي مش موجودة عندنا. يعني هيخليه مثلا لو انا علمت كل الفوتنج وكل مع بعض وقلت اوبريتور وكل السملات وقلت تارجت، في الاخر هلاقي ان هو بيعمل calculations ما بين القاعدة دي وما بين كل السملات اللي موجودة، حتى ده وده وده ودول كلهم بعاد عني. فبالتالي هو بيفضل يعمل الموضوع ده لكل فوتنج على حدة وكل سمل على حدة، مما بيخليه ال 3D يبقى تقيل جدا وياخد وقت في يعمل جنريت لل 3D. لكن لما بنعمل
ال كل سميل مع القعدة بتاعته فعلا، بس ده بيخلي الاركيكاد يفضل الفايل عليه خفيف جدا، وكل الرسومات بتاعتي او سكاشني او كل الحاجات دي اللي انا بعمل لها جنريت من الاركيكاد اوتوماتيكلي الاقيها سريعة جدا، وحجم الفايل يفضل قليل جدا وخفيف، والورك فلو بتاعه بيبقى سهل جدا ومفهوش اي مشكلة. ف دي بوينت مهمة قوي ان احنا ما نعملش solid element operations ل elements كتيرة جدا مع بعض، وهي ما لهاش اي علاقة مع بعض في الحقيقة، ما فيش ما بينهم اي intersection او connection. ففي الاخر كده في الحالة دي انا بزود الكالكوليشنز بتاعت البروجرام على الفاضي، مما بيؤدي ان الفايل بيبقى تقيل من غير اي سبب واقعي في الفايل. احنا كده خلاص بنخلص ال solid element operations اللي عندنا زي ما احنا شايفين. كده فاضل لنا اخر two footings، ادي الفوتنج قبل الاخيرة وادي الفوتنج الاخيرة. كده احنا خلصنا كل solid element operations الخاصة بالسملات زي ما احنا شايفين. طبعا دول مش محتاجين type 2، مش محتاج اصلا solid element operations لان مفيش intersection ما بينه وما بين القاعدة، لكن اللي فيه intersection بقت القاعدة هي اللي مكملة والسمال هو اللي مقطوع زي ما احنا شايفين. فبالتالي انا عندي كميات الخرسانة بتاعتي هتطلع مظبطة جدا، والسكشنز طبعا هنلاحظ اي حاجة تعمل لها solid element operations لو جينا في 2D او 3D او اي view، بمجرد ان احنا عملنا select ليها هنلاقي فيه مربع صغير بيظهر جنب معاها. لو دوسنا على المربع ده one click فبيقول الحاجات اللي معمول لها solid element operations معاها، ولما بنيجي على اي واحد فيهم هنلاقي ان هو بيختاره بالبلو color اهو زي ما احنا شايفين. ولو دوست على الاكس بيلغي solid element operations اللي معمول مع الاليمنت ده. وكذلك السيميلات اهو لو دوسنا برضو نفس الموضوع فهنلاقي ان معمول له مع التو فوتنجز اليمين والشمال اهو زي ما احنا شايفين. هنشرح دلوقتي ال solid element operations بسرعة مع بعض. احنا لو عملنا wall بالشكل ده وبيم او سلاب فور اكزامبل، لو عملنا سلاب كده وهنفتح الوول والسلاب دول بس مع بعض في ال 3D كده اهو، وهنخلي السلاب دي تبقى في نص الحيطة بالشكل ده وليها سمك اكبر شوية زي ما احنا شايفين. لو انا عايزها تقطع الوول، او ممكن كمان عشان نبين الموضوع عامل ازاي ممكن نخلي شكل السلابة بالمنظر ده ونفتح ال 3D بتاعها. لو انا عايز اقطع الشكل ده من الوول فانا الوول عندي كده هي اللي هتتقطع، يبقى هي دي التارجت بتاعي، والسلاب هي الاوبريتور لان هي دي اللي هتقطع، واقول اكسكيوت كده هي اتقطعت. ممكن ابقى انا محتاج شكل القطع ده بس، مش محتاج ان السلابة دي تبقى موجودة بعد كده. ما ينفعش ان انا امسحها، لو مسحتها يتلغي ال solid element operations على طول وترجع الحيطة زي ما كان. لكن انا ممكن احطها عندي layer اسمها hidden، انقلها لللاير دي، وبالتالي الفتحة دي هتبقى عندي على طول موجودة بشكل اللي اتعملت ليه. ولكن لازم السلابة ما تتمسحش، لو اتمسحت
هتتلغي ال solid element operations. يعني انا لو عملت لها delete هلاقي الحيطة رجعت تاني زي ما كان. فما ينفعش ال element اللي احنا عاملين بيه solid element operations نمسحه. تمام. ممكن اخلي الاوبريتور ده اقول له select. ممكن بدل ما نخليه subtract بس، فنفترض ان انا عايز اقطع subtraction بالشكل ده واخليه يقطع كل الحيطة فوقيه. فهقول ده operator والحيطة target، وهختار من الاوبريشن بدل subtract هختار subtract with upward extraction واقول execute. هلاقيه قطع لي الحيطة بس لا زود انه قطع كل حاجة فوق الشيب او الاوبريتور بتاعي. او لو انا عايز اخليه يقطع بس كل حاجة تحتيه بدل فوقيه، هختار subtraction with downwards extraction والexecute. بالطريقة دي هنلاقي ان عندنا قطع كل حاجة تحتيه. طبعا التول solid element operations دي بتنفعنا في حاجات كتير جدا، خاصة في الديزاين وفي الشيبس. بعض الشيبس لو احنا عايزين نعمل شيبس شوية بيبقى فيها حاجات complex، فهيكون فيها applications كتيرة في البيم for designers and consultants. هنشوفها ان شاء الله مع بعض في الدروس اللي جاية. احنا كده وصلنا لنهاية الدرس ده. ان شاء الله الدرس اللي جاي هيكون براكتس على عمل اللوح الخاصة بالمحاور والأجساد. قبل ما ننهي مع بعض، احنا هنلاحظ هنا ان الأجساد ظاهرة معانا في الدور الجراوند وبقية الأدوار لأ. لو عملنا select للجريدز بتاعتنا بان احنا اخترنا الجريد في التول بوكس وقلنا كنترول A وفتحنا ال settings dialog، هنلاقي ان في الفلور بلان في حاجه اسمها show on story مكتوب current story only. هنختار all stories ونقول اوكي. فبالتالي لما ننزل في الفوتنج هنلاقي الاجساد ظاهره معانا. احنا كده وصلنا لنهايه الدرس بتاعنا. ما تنسوش اي استفسارات او اي اسئله احنا مستنيينها على الميل الخاص بينا، ونشوفكم ان شاء الله في الدرس الجاي.